يا محل الفنجان نصيحة المال في مجلس ما فيه نفس ثقيلة. هذا ولد عم وهذا ولد خال، هذا رفيق ما لقينا مثيله. يا ليت الرجال يبدل الرجال، يا ليت في بدل الرجال حيله. يا ابوها ناظر الهوى خبر المال، الطير يزرن والحمال قليله. يا الله يا اللي طالبه ما بعطل، يا اللي يبنى طيقاتنا جاد خيله. اخرج القلب حقاقيه والوان، والنوم ما قعينه الا قليلا. لا من ذكرت رموس عصر النزال، شوف البيان وفقد عز القبيله. يا زين جدتهم اليوم وحلال، يدلون برك حقوق مخيله. يسقي الصبا والثمانة وهسال، مرجع معطر سيوف الصقيله. عثمان لا ركبه وعلى كل شملان، يفرح بهم رعني يا قال هزيله. من جاب وساقنين يسير همال، وينوس حسنه ووديبه هميله. ولاقى ولدا من يمة القبر خيال، يصبح شديد الجد وعقل رحيله.